അസ്സലാമു അലൈക്കും. സഹുവ സംബ്രിൻ, ക്ലാസ് 3, റോൾ നമ്പർ 1. അൻത തത്ലുഉ ബൈനനാ ഫിൽ കവാകിബി കൽബുദൂർ ബൽ വഅശ്റഫു മിൻഹു യാ സയ്യിദി ഖൈറൻ നബി. അസ്സലാത്തു അലൻ നബി വസ്സലാമു അലർ റസൂൽ الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. أنت أم أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. أنت منجينا أدا من شفاعتك السفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. ارتكبت على الحتا غير عسر وأدا لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. إننا نرجو إلى كرسي يوضك للهاتاش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. الشفاعة أبلنا في القيامة مشفقا وأحلنا إمضاء يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. الصلاة على النبي كل وقت دائما لاها نجم في السماء سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي.